الا كنتي ما فيكش الخلعة وباغي تبدا في واحد ال domaine ديال stress، مرحبا بك، راه هذه هي بلاصة. هذا الفيديو هو ال part واحد ديال ال concept ديالنا جديد من ال zéro لاول بيعه. دابا اول خطوة عندنا ماشي هي supplier وماشي هي الشحن، اول خطوة هي المنتوج. واكبر غلط كيديروه الناس هو المنتوج كيكون غلط. كيبغي بنادم شي حاجة معقدة ولا شي حاجة اللي غالية ولا الترند اللي كتكون غير دازت تمشي ال train، عاد هو باغي يقطع ال ticket، حيت ما غتجي انت فين انك تدخل ال produit غيكون سالا الترند وبقى حاصل ديك ال produit. وهذا الشيء وقع فعلا في l'histoire ديال لابوبو، ومن هنا كيبداو المشاكل. الا بغيتي تبدا بصح، بدا بهاد ثلاثة ديال الحوايج. اولا، منتوج اللي عليه الطلب، غادي يشريوه الناس اليوم ويشريوه غدا ويشريوه بعد غدا ويشريوه العام الجاي. ثانيا، خاصو يكون سهل، ما يكونش فيه تعقيدات بزاف في الديوان. وثالثا، خاصو يكون خفيف وصغير باش الشحن ما يطيحش عليك غير بحال les accessoires، les gadgets، تكون منتوجات بسيطة تويشيات. علاش؟ حيت ال risque قليل فيهم، تقدر تبدا بهم وتعلم دغيا. حنا ما كنقولوش لك انك ما تخدمش برودويات الكبار ولا الغاليين، ولكن كنقولوا لك باش غادي تبدا، حيت في الاول ماشي الهدف انك تربح بزاف، الهدف هو انك تفهم ال game كي غادي، حيت اول تجربه هي اللي غادي تعلمك كلشي. هذه كانت الخطوة الثانية. الحلقة الجاية غادي نوريك كيفاش تلقى ال supplier بطريقة سهله، وما تنساش تتابعنا باش تكمل الطريق من ال zéro الاول بيعه. وهذا ما كان.